السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ صباح الفل عليكم. انتوا كنتوا طالبين مني ان انا اعمل لكم ريفيو عن الغسالة المروحين، وانا بوريكم غسالة اهو ما شاء الله. بس انا بغلي بقى زي زمان كده بالبطاس وبالاريال وبالكلور والحاجات دي كلها، فانا بوريكم اهو يا حبايبي. وبامر الله هصور لكم برضو الغسالة وهوريها لكم، بس عشان انا صورت لكم امبارح والتصوير اتمسح، فادي اهو الغسيل الابيض بتاعي اهو. وهعمل لكم بقى بأمر الله بقى التصوير، وهصور لكم على بقية الغسالة ان شاء الله هصورها لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي يا حبايبي انا عاملة معاكم اهو جولة في الغسالة. انا غسلت 12 كيلو توشيبا. ده الزرار الاولاني الاسمر ده بتاع التشغيل، والزرار بتاع السرعة يعني تقليل السرعة وتزويدها، وده بتاع الصرف التالت ده. وهو ده العصارة بتاعتها، هوريها لكم اهي. ادي العصارة بتاعتها، بسم الله ما شاء الله. وبعدين هي حلوة بصراحة ما شاء الله عليها، وبتنضف وما شاء الله عليها زي الفل. وممكن تشيل بطانية كمان، بسم الله ما شاء الله. بطانية اللي هي الخفيفة حلوة، وغسيلها الابيض زي الفل، والكبرتات والملايات وكل حاجة. حتى العصارة بتاعتها بسم الله ما شاء الله بتعصر احلى كمان من الاوتوماتيك. فانا كانت صاحبتي زهرة حبيبة قلبي من المغرب طلبت مني ان انا اعمل لها جولة عنها، وانا بقول لك اهو يا زهرة الفيديو اهو عملته لك يا حبيبتي. وانا عيني ليكوا يا حبايبي اللي انتوا عايزينه. وهي دي غسالتي، وغسيلها زي الفل، وهوريكم الغسيل طبعا وهو مغسول وهتشوفوه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله.